ده الفيديو الأخير هنتكلم عن الإيليبس، وبعد كده الفيديو جاي الهايبربولا ونكون خلصنا. أحب أدي بس تعليق كده على الإيليبس قبل ما أبدأ، وهما الإيليبس والهايبربولا. أنت لو فاهم الإيليبس كويس هتعرف تحل على أي سؤال. بمجرد ما تحط جبن على الرسمة هتعرف تحل أي سؤال. ده لو أنت فاهم الإيليبس كويس. ماشي. مبدئيا أعرف منين أصلا إن دي إيليبس؟ شكل معين في الإيليبس بيكون كده: إكس سكوير على إيه سكوير زائد واي سكوير على بي سكوير بيساوي 1. من الآخر هي معادلة الدايرة، فرق عليها حاجتين: إن معامل إكس مش قد معامل واي. تمام. تاني حاجة إن ده هنا بواحد، لازم يبقى بواحد. ده لازم يبقى بواحد. ماشي. يبقى ايه الفرق بينها وبين الدايرة اللي نص قطرها واحد اللي هي دي؟ الفرق بينها إن هنا المعامل قد المعامل ده، عكس في الإيليبس المعاملين دول بيختلفوا، والإشارة في النص موجب، لازم تكون موجب. ماشي. دي كده ايه النقطة اللي بعدها. في برضو معلومة مهمة لازم تكون فاهمها: ان انا عندي الايه هو الكبير، اللي بديله رمز ايه بيكون هو الكبير. هل لازم يكون هو اللي تحت الاكس؟ مش شرط، بس الكبير هو الايه. ممكن يكون العكس، يعني ممكن تكون كده: اكس سكوير على بي سكوير زائد واي سكوير على اي سكوير يساوي 1. ده معناه ايه؟ ان الكبير هو اللي تحت الواي. هتقولي طب انا مالي ومال الكبير اصلا؟ مش دي الرموز المفروض؟ اقول لك تفرق في ايه؟ لان الكبير هو اللي بيكون الإليبس معمول عشانه. يعني لو لو بتاع الاكس اللي تحت هو الكبير هتبقى سيمتريك الراوت الاكس. طب لو اللي تحت الواي هو الكبير تبقى سيمتريك الراوت الواي كده. طبعا يعني رسم كروكي بس ما علينا، حاجه كده. ماشي. فانا يهمني مين الكبير فيهم. طيب انا الإليبس هرسمها لك اول حاجه كروكي، بعد كده نكبر الرسمه ونقول فيها كل حاجه عشان ترسمها بطريقه حلوه. انا الإليبس عباره عن ايه؟ نص دايره، يعني عباره عن دايره مفتحه كده شويه. ماشي. طول الضلع ده 2 اي، لان احنا قلنا الايه هو الكبير، فعلى هذا الاساس بيكون هو السيمتريك حوالي، والبي هو الصغير، وطوله ايه؟ 2 بي. ماشي. يبقى انا عندي 2 ايه ده اللي هو الضلع الكبير اسمه ايه؟ ميجر. طب والضلع الصغير اللي هو 2 بي اسمه ايه؟ مينور. مفيش ايه مينور. ماشي. طيب بالعقل كده انا عندي اهو الإليبس اهي، مادام ده 2 ايه. ماشي. فاللي في النص اللي هي نقطة التقاطع بينهم دي، اللي في نص الإليبس بالظبط، دي اسمها ايه؟ سنتر. تقول لي سنتر اور فيرتكس؟ اقول لك لا، للاسف دي مش زي البارابول. السنتر هنا مش هو الفيرتكس. ليه؟ لان السنتر هي النقطة اللي في نص الإليبس. امال ايه الفيرتكس هم دول بتوع الايه. عندي في واحد اللي هي فيرتكس واحد، وفي اتنين اللي هي فيرتكس اتنين. طيب وبالنسبة للي فوق هنسيبهم؟ لا، اللي فوق اسمها كو فيرتكس. ماشي. كو فيرتكس واحد، تانية كو فيرتكس اتنين. طبعا دي الدكتورة ما قالتهاش بس ما علينا، اصلا كل دي بتكون عبارة عن نقط. ماشي. فلو احنا افترضنا بقى ان احنا عندنا رسمة كده محترمة كده اهو، وقلنا لك ان انا السنتر بتاعي هو 0 حلو. يبقى انا هعمل ايه؟ همشي هنا ايه كده هبقى 0 وهمشي هنا ايه كمان. مش احنا قلنا ان طوله كله 2 ايه، فطبيعي همشي يمين ايه وهرجع شمال ايه سالب ايه. ماشي. ده بالنسبة لي بالسنتر. انا اي حاجة برسمها بتحرك من السنتر. يعني لو السنتر ده 0 فهيبقى دي عبارة عن ايه؟ السنتر زي ما هو زائد ايه اللي هو عبارة عن 0 ايه، وهكذا. عشان لو السنتر متغير هعملها نفس المعادلة، اي حاجة بنقلها بالنسبة للسنتر. طيب بالنسبة لدي نفس الكلام، هطلع فوق كده هتبقى كام؟ سوري، دي انا كده كتبت النقطة غلط، دي المفروض العكس، ايه الاول وزيرو، ودي تكون برضو ايه عشان انا بتحرك على اكس. دي برضو حاجة مهمة كنت هظهرها لك، ايه هي؟
ان انت عاوزك تكون فاهم بالله عليك، تكون فاهم ايه ان انا بتحرك ازاي. لو انا همشي يمين وشمال، طبعا انا اي نقطة بتاعتي بتكون اكس واحد وواي واحد، اي نقطة عبارة عن اكس وواي. لو انا بتحرك يمين وشمال فده اللي بيتغير. طب لو انا بطلع فوق وتحت يبقى ده هو اللي بيتغير. ماشي ماشي. فانا هنا عشان بمشي يمين وشمال فالاولاني هو اللي هيتغير، هيبقى كده. طب لو طلعت فوق التاني هو اللي هيتغير، الاولاني هيفضل زيرو، التاني يبقى كام؟ بي. وانزل سالب بي كده. ثواني هنا فين مش تكون برضو الرسمة ده. ماشي ماشي. دي كده ايه المحاور بتاعتي بكل بساطة تيجي تفصلها، طبعا مع مراعاة ان انت يكون شكلها شكل بيضاوي ما تكونش شبه الكورة. شوف شكلها لطيف ايوه حلو. ماشي ماشي. انا كده عارف ان ده ايه السنتر بتاعي، ودي الفيرتكس الاولى او الثانيه، ودي الفيرتكس الثانيه. اللي فوق مش مهم اسمعه، بس اسمعه معايا. طيب الاليبس عباره عن اتنين بارابولا باصين لبعض كده، فلكل بارابولا ليها فوكس ودايركتريكس. فانا هنا عندي فوكس. طبعا فوكس لما اكلمك عن اتنين فوكس بيكون اسمه فوسي، تمام؟ ده اللي هو الجمع بتاع المثنى بتاعه بيقول لك فوسي. ماشي مش انا عندي هنا فوكس وعندي هنا فوكس. طيب دي كده ايه نقطة. هقول لك الفوكس ده بتحرك قد ايه وبرجع قد ايه. ما تنساش ان انا عندي هنا دايركتريكس وعندي هنا ايه دايركتريكس. ماشي ماشي. طيب مبدئيا انا عندي قانون مهم جدا مهم جدا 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 في الاليبس، بيقول لك ايه ان انا لو جبت ايه اتفقنا ان ايه هو الكبير ناقص البي اللي هو الصغير بيديني حاجة اسمها سي سكوير، اللي هي طبعا سي بيساوي موجب او سالب جذر اي سكوير ناقص بي سكوير. ماشي ماشي. هتقولي طب السي دي عبارة عن ايه؟ هقولك السي دي نقطة الفوكس، يبقى انا هنا هتحرك على اكس كام؟ سي. دايما منطقة تحركاتي كلها من على السنتر، وهنا هتحرك سي الناحية التانية المفروض تبقى سالب سي. ماشي دي سالب سي عشان انا ايه الجزء السالب تبقى سالب سي. حلو حلو. يبقى انا ايه عندي A و B و C. C ترمز للفوكس، A ترمز للميجور، B ترمز للايه للميجور. ماشي ماشي. والسنتر بتاعي ده اللي انا بتحرك من حواليه. ماشي ماشي. دي ايه نقطة مهمة. تاني حاجة في الدايركتريكس بيكون عبارة عن ايه؟ مبدئيا احنا معلومة واخدينها من الاول خالص ان لو هو خط رأسي يبقى ايه اكس بيساوي، لو هو خط افقي يبقى ايه واي بيساوي. طب لو هو خط مايل، عموما خط مايل يكون اكس وواي بقى على حسب بيكون شكله غريب يعني، تمام؟ بس لو هو في واي بيساوي، لو هو ايه رأسي اكس بتساوي، فهنا تبقى اكس بتساوي. طيب اكس بتساوي الدايركتريكس يبعد عن السنتر بحاجة اسمها فين والله نسيت، بحاجة اسمها ايه على ايه. طب الايه عرفتها، مين الايه؟ هقول لك الاي دي هي الاسنتريستي اللي هو الاختلاف المركزي بتاعي، وانا عارف ان انا الاي في الاليبس بتكون اصغر من الواحد. قلنا البارابولا قد الواحد، في الاليبس اصغر من الواحد، في البارابولا ايه اكبر من الواحد. طيب يبقى الدايركتريكس خد بالك انا بقول لك يبعد عن السنتر، يعني لو السنتر متشفت فانا برضو هشفت الدايركتريكس. هو يبعد عن السنتر كام؟ ايه على ايه. طب الدايركتريكس التاني يبعد سالب ايه على ايه. ماشي ماشي. يبقى انا كده ايه جبت اتنين فوكس، كده عندي اتنين كده جبت اتنين فيرتكس، واحد سنتر، اتنين فوكس، اتنين دايركتريكس. كده دول كام؟ اتنين اربعة ستة سبعة. كده انا فاضل لي حاجتين، المفروض ان انا بجيب 8 حاجات اللي هما الكو فيرتكس بتوعي اللي هما نقطة دي ونقطة دي. ماشي دول كده كل الحاجات المفروض تجيبها على الاليبس، هما بالظبط 9 حاجات. ماشي هما دول المفروض تجيبهم ايه في اي رسم في الاليبس، ما عدا في حالات معينة بيكون السؤال فكرته مختلفة فبجيب حاجات اقل متكونش علاقة بالرسم اوي. طيب
في كمان بقى ايه معلومات تانية تعالى نشوفها. ماشي، ايه اول معلومة نعرفها؟ إيه ان الاي، عندي قانون برضو بيقولك ان الاي، وده مهم نحطه جنب ده، ان الاي بتساوي سي على ايه، ان الاي بتساوي سي على ايه. ماشي، خلي برضو القانون ده ايه في بالك. وانا عارف ان الاي لازم تطلع كام؟ اصغر من الواحد. يعني لو جبت السي قسمتها على الاي طلعت لك اكبر من الواحد، اعرف ان انت ماشي غلط، او دي مش قلت. ماشي. في كمان حاجة تانية. مبدئيا عندي حاجة اسمها او قانون اسمه sum of the focal radii. بيجي يقولولك في السؤال sum of the focal radii بيساوي 8. ده مثلا طول، هو طول ده عبارة عن ايه؟ ده عبارة عن الفوكس بتاعي يوصل لأي نقطة. الفوكس بتاعي على أي نقطة، من أي نقطة هنا كده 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 مش مهم، نقول إن هي مثلا النقطة دي، ثانية، إن هي النقطة دي B1، الفوكس دي لنفس البي. بيقولك إن ده الزائد ده بيطلع لك قد ده اللي هو الميجور اكس. طب هنا نفس الكلام، ده جمع ده يطلع لي قد الميجور اكس. طب هنا نفس الكلام، ده زائد ده يطلع لك ايه؟ الميجر اكس. يبقى انا عندي ان بي، هقول لك ان بي F1 زائد بي نفس النقطة F2 اللي هي فوكس الاولى الفوكس الثانية بيديني كام؟ 2 ايه. فلما يقول لك sum of the focal radii بيساوي 8، اعرف ان انت جبت الايه، جبت الايه على طول. ماشي، انك هتقول ان 8 بيساوي 2 ايه، فالايه ب4. كده ناقص لك البي او السي وتجيب الباقي. ماشي. فاضل لك كمان حاجة، ايه؟ اللوتس ريكتم. اللوتس ريكتم اللي احنا عارفينه، اللوتس ريكتم بيساوي 2 بي سكوير على ايه، اللي هو بيساوي ايه؟ 2 بي سكوير على ايه. ماشي. نيجي للنقطة اللي بعدها. طيب ماشي، برضه علشان ايه اقول لكم معلومة عشان بس ما يخش عندك لبس. هي مش عليك ما تقليناش فين اللوتس ريكتم، بس بالعقل مش عاوزك دماغك يفكر ان اللوتس ريكتم هيبقى النقطة اللي في النص او الخط اللي في النص. لا، اللوتس ريكتم مش ده، لان ده انا عارف ان هو المينور اكسس وب2 بي. فانا ازاي بقولك ان اللوتس ريكتم ب2 بي سكوير على ايه؟ ان اللوتس ريكتم عندي 2، واحد للبارابولا دي واحد للبارابولا دي، فمكانهم هنا. ولما قدرنا المسافة دي طلعت بكام؟ اللي هو عند كل فوكس، المسافة طلعت بكام؟ ب2 بي سكوير على ايه. فانا غالبا مثلا بديك البي وبس بديك اللوتس ريكتم فانت بتجيب الايه، او بديك الايه واللوتس ريكتم فانت بتجيب البي، وهكذا. ماشي. فاللوتس ريكتم 2 بي سكوير على ايه. طيب في عندي اخر علاقة، واللي هي العلاقة اللي جبتها برضو من بارابولا، واللي هي معروفة ان انا بالنسبة لاي بارابولا فالطول من الفوكس لاي نقطة اسمها x1 او y1، ونفس النقطة للدايركتريكس اللي هو بي اف على بي ام. احنا قلنا هناك ان هي بتساوي 1 عشان بارابولا، هنا بتساوي الاي. فانت لو معاك الاي تقدر تحقق المعادلة دي، تعتبرها معادلة اليكس عادي. ماشي. الاي هنا لازم يديها لك، في البارابولا مش لازم. ليه؟ لان الاي في البارابولا بواحد، هنا الاي اصغر من الواحد فلازم يديها لك. يقول لك ب4 على 5، 1 على 5، 2 على 3، ايا ما كان. ماشي. دي كده كل المعلومات اللي انت ممكن تحتاجها في الإليبس. تعالى نخش على الحل. بالنسبة لأول 3 أسئلة دول سهلين مفهومش حاجة، والسبب ان انا حتى السنتر بتاعي كله الاوريجين. زي ما اتفقنا السنتر بتاعي بيتغير امتى؟ بيكون جوه هنا زي ما احنا ايه لسه قايل من شوية. تمام. فده السنتر بتاع اوريجين فمفيهوش لعب كتير، وده هقسم على 4 وده هقسم على 81. فالتلاتة دول سهلين، لو انت ما عاوز تحلهم حلهم انت، دول مش سهلين خالص. تعال نبدأ بده. ماشي، مش نحل ده اللي تحتيه. ده بيقولك ايه؟ اكس سكوير زائد 4 واي سكوير واي 4 واي سكوير ناقص 2 اكس زائد 16 واي
زائد 8 دي زيرو. يعني ايه؟ اعمل نفسك مش عارف ان هي اليبس. انا طبعا ما عنديش الترم اكس وواي، فهي غالبا او هي مش خطين كده كده، انا ما عنديش اكس واي وبالنسبه كبيره مش خطين. فتعالى نعمل ايقونه مربع كالعاده. هنا هحط دي جنب اختها. حاول ما توفرش خطوات، عشان توفروا خطوات بتعب. حد ينسى اشاره، حد ينسى براكت، حد ينسى مش عارف ايه. فخطوه خطوه. خلي ناقص 2 اكس جنب اختها، ولا 4 واي سكوير جنب اختها، زائد 8 يساوي زيرو. طيب دي اتأكد ان معامل واحد. اعمل اكوان مربع عادي. اكس ناقص نص معامل ده واحد سكوير ناقص ده تربيع واحد. ماشي زائد. هل انا ينفع اعمل اكوان مربع لدي؟ تقول لي لا، لازم الواي سكوير يكون جنبها واحد. هل جنبها واحد؟ لا. اسحب اللي جنبها عامل مشترك. جنبها اشارة سالب اللي هو سالب واي سكوير. جنبها 2، جنبها 3، جنبها 4، جنبها اي رقم سالب لازم تسحب عامل مشترك. فهسحب هنا ال4 عامل مشترك. هستخدمك تفتح براكت. هيبقى لك ايه من هنا؟ واي سكوير. هيبقى لك ايه من هنا؟ زائد 4 واي. انا كده سمعتش اكوان مربع. ماشي زائد 8 يساوي زيرو. يستحسن تعمل البراكتين دول بشكل مختلف عن العادي عشان متتلخبطش. هنا ده خلاص دنيتي فيه تمام. زائد ده الأربعة بره زي ما هي والبراكتين زي ما هم. اعمل اكوان مربع واي زائد 2 سكوير ناقص 4 زائد 8 يساوي زيرو. دخل بقى الأربعة زي ما هو. دخل الأربعة يبقى زائد 4 في البراكت ناقص 16 زائد 8 بيساوي زيرو. دي كده سالب 16 وسالب واحد تبقى سالب ايه، دي قصدي سالب 8 وسالب واحد تبقى سالب 9. الناحية التانية موجب 9. هيبقى لي ايه؟ اكس ناقص واحد سكوير زائد 4 واي زائد 2 سكوير يساوي 9. انا كده بقى بدأت تظهر لي ملامحها ان اللي بينهم بلس، وان انا ايه عاوز اخلي ده بواحد. عشان اخلي ده بواحد اعمل ايه؟ اقسم المعادلة كلها على 9. هقسم على 9. ده يتقسم على 9. تقولي طب والناحية التانية ده اقسمه على 9 ازاي ده؟ هل هيبقى 4 على 9 كده؟ اقولك كده غلط. ما نكتبهاش كده. اقولك نكتبها ازاي. طبعا ده خلاص بقى واحد. هكتبها كده 9 كده تحت في المقام على ال4. فاهمني؟ ليه مش ال4 دي كانت فوق؟ انزلها تحت اللي تحت فبقت 9 على 4. ماشي بقى شكلها كده. مين هنا الكبير؟ 9 ولا 9 على 4؟ هتقولي 9. يبقى هنا A بتساوي موجب او سالب 3. طيب والبي بتساوي موجب او سالب جذر 9 على 3 على 2 اللي انا خدت له القسم. معايا A ومعايا B، فاروح اجيب C بكل بساطة. C سكوير بتساوي جذر A سكوير اللي هي 9 ناقص B سكوير اللي هي 9 على 4. دي كده ايه؟ طبعا احنا قلنا C سكوير تروح الناحية التانية تبقى موجب او سالب الجذر. تعالوا نشوف موجب الجذر بكام. 9 ناقص 9 على 4 هقولها رقم كام شوية. يطلع لك موجب او سالب 3 روت 3 على 2. ماشي ادي دي السي. جبت الاي والبي والسي. تعالى نرسم. تعالى ايه نجيب كده في النوت الاي والبي والسي بتوع. تعالى كده. طبعا بما ان الاي هي بتاعة الاكس، اللي هي 9، فهو سيمتريك اباوت الاكس، يعني هو كده. ماشي اول حاجة لازم اجيب طبعا السنتر بتاعي كام وكام. هنا اكس اشارة بقت 1 واكس اشارة بتساوي 2. يبقى اهم حاجة عندي السنتر بتاعي، واهم حاجة تعرف هو في انهي ربع، لانك لو رسمت الرسمة في ربع غلط السؤال كله بيزيد. امشي 1 على الاكس وانزل سالب 2. يبقى انا هنا نقول كده مثلا نعتبر انا دي كده كام؟ 1 سالب 2 على الواي. ماشي انا سيمتريك اباوت الاكس. يبقى انا همشي مرة يمين ايه ومرة شمال ايه. ليه؟ لانها سيمتريك اباوت الاكس.
طب انا الايه بتاعتي بكام؟ قلنا ب3. قلنا الايه ب3، مش عارف انا هنا كاتبها ليه 9، المفروض 3 عادي. ماشي، انا هنا الايه بتاعتي ب3، فانا هجمع. طبعا همشي على الاكس، همشي يمين، فهجمع على الواحد. هجمع على الواحد 3 هبقى كام؟ هبقى 4 اللي هي هنا 4 وكام؟ -2. طيب وبعد كده هرجع 3. ماشي، هرجع 3 تبقى 1 ناقص 3 بكام؟ ناقص 2. يبقى انا هبقى هنا عند -2 ناقص 2. خد بالك في الإليبس دايما بيكونوا كلهم على نفس الخط، كلهم بيكونوا نفس الخط. هنجد دي شوية عشان تبقى مظبوطة كده. احنا زي مسحتها كده اهو. خد بالك دي الفيرتكس، لسه الفوكس في النص. ماشي، انا لسه هطلع بيه وهنزل بيه. هطلع كام؟ زي ما موجودة اهي قدامك، هطلع 3/2. 3/2 اللي هو 1.5 يعتبر. فانا هطلع هنا 1.5. طبعا مش هعدي الاكس اكسس، ما ينفعش تعملها لي فوق، لان السالب 2 لما هجمع عليها 3/2 مش هتبقى برقم موجب، هتفضل رقم سالب، هتبقى بسالب نص. بالتالي انا اقول ان انا هبقى هنا اللي هي دي كام وكام؟ هنا الاكس هتفضل ثابته، هيبقى لي هنا كام؟ سالب نص. طيب والناحيه التانية هنزل بقى، الاكس هتفضل زي ما هي لان انا بنزل. -2 ناقص 3/2 اللي على الآلة، ناقص 3/2 العلق موجب ناقص 2. ايوه، يطلع لك -7/2. ماشي، اللي هو 2.5 يعني -2.5. اهو ده كده بقيت تقدر ترسم منه الإليبس. نوصل النقط اللي بره. طبعا حاول ايه خلي شكلها حلو، يكون مكان كده. تمام. انا جبت السي بكام؟ 3 روت 3/2. انا مفروض هتحرك من السنتر مسافة هنا كده واجيب السي دي، ومسافة هنا اجيب السي دي اللي هي الفوكس يعني. خلاص دي الفيرتكس دي، ودي السنتر. عاوز اجيب السي. طب انا هنا همشي على الاكس، بما اني همشي على الاكس يبقى هجمع ايه؟ يبقى -2 هتنزل زي ما هي، هيبقى لي اللي في الاكس المفروض اجمع عليه كام؟ ده. فممكن تكتب 1 زائد 3/2 اهو، بغض النظر هي كام. طيب والناحية التانية هعمل نفس الكلام، بس يفضل اعرف هو رقم ثابت ولا موجب عشان اكتبه هنا ولا اكتبه هنا. احنا لو عملنا 1 ناقص 3 روت 3 1 ناقص 3 روت 3/2 يطلع لي رقم ثابت -1.5. يطلع لي هنا، يبقى انا النقطة بتاعتي في الجزء الثابت كده اهو. هتبقى كام وكام؟ 1 ناقص 3 روت 3/2. خد بالك مش لازم تبسطها، مش لازم تكتبها عادي، سيبها كده. والسالب 2 زي ما هي اللي هو الارتفاع بتاعي. ماشي. انا كده جبت كام حاجة؟ جبت 2 فيرتكس، 2 فيرتكس، واحدة سنتر، و2 فوكس. كده جبت 7 حاجات، فاضل لي 2. ايه هما؟ الدايركتريكس. انا عندي هنا 1 يكون اكس بيساوي، هنا 1 اكس بيساوي. قلنا الدايركتريكس يبعد عن السنتر بكام؟ يبعد عن السنتر ب A على E زي ما احنا متفقين. طيب هنا A على E بكام؟ هنا ال A ب3 وال E انا معرفش ال E بكام، فراح اجيبها. احنا متفقين ان ال E تساوي C على A، وقلنا ال C عبارة عن 3 روت 3/2 وال A ب3. هنبسطها هتبقى 3 على روت 3/2 في 3. التلاتة دي هتطلع الحتة دي، يبقى ليه بكام؟ روت 3/2. هاجي هنا الدايركتريكس قلنا هيبعد عن السنتر A على E اللي هو 3 على E اللي هي روت 3/2. 3 على روت 3/2 يطلع لك 2 روت 3. يبقى هو يبعد كام؟ 2 روت 3. يبعد 2 روت 3 عن مين؟ عن السنتر. يبقى انا هنا الدايركتريكس بتاع الاكس بيساوي السنتر بتاعي اللي هو كام؟
انا طبعا بمشي كده، انا هجمع على اني على الواحد ولا على السالب اتنين؟ على الواحد. لك واحد زائد اتنين نود تلاتة، او اتنين نود تلاتة زائد واحد عادي. طيب طبعا نفس الدايركتريكس يبعد نفس المسافة من الناحية التانية، فيبقى هنا نفس الكلام، يبقى اكس بيساوي يبعد قد ايه؟ هو اتنين نود تلاتة، يبعد قد ايه عن السنتر؟ ناقص واحد. هقول لك سنتر مش كده، هو السنتر بواحد، يبعد عنه اتنين تلاتة. ماشي ماشي. ده معنى ان انا ايه؟ مشيت يمين بعد السنتر اتنين نود تلاتة، ورجعت قبل السنتر اتنين نود تلاتة، حتى عشان الرقم ده يطلع لك ثابت مش هتعرف ان هو. ماشي ماشي. ده كده اول سؤال. هنحل السؤال اللي بعده. ماشي احنا كده حلينا ده. هنجيب اللي بعديه، غالبا نفس الفكرة بس سيمتريك الناحية التانية. يبقى اكس سكوير زائد واي سكوير ناقص 8 اكس زائد 2 واي زائد واحد يساوي صفر. ماشي ماشي. هنا كالعادة انا هعمل نفسي معرفش حاجة، ملقيتش الترم اكس وواي، فهروح اعمل الترم واي، قلنا نجيب كل واحدة جنب التانية. دي مينفعش اعملها اكمل مربع عشان جنبها اربعة، اسحب الاربعة واعمل براكت دول كبار كده عشان تبقى شايفه. ناقص اتنين اكس زائد دي ينفع اعملها اكمل مربع عادي، هتبقى واي زائد واحد سكوير ناقص واحد زائد واحد يساوي زيرو. طبعا دول بالمرة كده كده طاروا. نكمل. نيجي هنا الأربعة برا، البراكت زي ما هو، نعمل اكمال مربع، يبقى فيه براكت صغير اكس ناقص واحد سكوير ناقص واحد، هنا واي زائد واحد سكوير يساوي زيرو. دخل الأربعة تبقى اكس ناقص واحد سكوير مضروبة في أربعة ناقص أربعة زائد واي زائد واحد سكوير يساوي زيرو، اللي هي أربعة اكس ناقص واحد سكوير زائد واي زائد واحد سكوير يساوي أربعة. طبعا بنت شكلها، هحول ده لواحد فأقسم المعادلة كلها على أربعة، هيبقى لي هنا اكس ناقص واحد سكوير زائد واي زائد واحد سكوير على أربعة. هنا مين المقام بتاعه أكبر؟ ده المقام بتاعه واحد وده المقام بتاعه أربعة، يبقى بالتالي دي الايه. الايه هنا بكام؟ سالب أو موجب اتنين. طب والبي هنا سالب أو موجب واحد، يبقى السي احنا قلنا السي بتساوي موجب أو سالب جذر a سكوير ناقص b سكوير، هو موجب أو سالب أربعة ناقص واحد، هي موجب أو سالب تلاتة. ماشي ماشي. دي كده قيمة السي. يبقى أنا معايا ايه ومعايا بي ومعايا سي، أروح أجيب الايه بالمرة، كده هحتاجها. الايه بتساوي سي على ايه، السي قلنا بروت التلاتة والايه طلعناها بكام؟ باتنين، يبقى دي الايه بتاعتي. حتى لو عملتها على الآلة هقولك نسبة تلاتة على الاتنين يطلعلك كام؟ 0.866، فتقول لها ان هي اصغر من الواحد، فبالتالي هي ايه؟ الخطوة دي برضه لازم تعملها، تكتشف ان هو اصغر من الواحد فتتأكد ان هو ايه. ماشي ماشي. بس انا همسحها عشان ما تعملش زحمة. طيب انا هنا مين اللي المقام بتاعه اكبر؟ الواي، فبالتالي هو سيمتريك about الواي، يعني هي يبقى شكلها عامل كده اهو. ماشي ماشي. تاني حاجة هات من هنا السنتر، يبقى واحد وسالب واحد، ويعكس ده ويعكس ده. ماشي ماشي. كده احنا ايه جاهزين نرسم. هنا ايه تين خلي الرسم الصورة دي فيها الحاجات اللي احنا جبناها. ماشي. اول حاجة اجيبها هي السنتر. السنتر مكتوب هنا واحد وسالب واحد، فواحد وسالب واحد يمشي هنا كده، هنا مثلا ده مين؟ ده الواحد والسالب واحد. طيب انا هنا مفروض همشي يمين ايه ولا هطلع فوق ايه؟ هطلع فوق
A. لما اطلع فوق A طبعا يبقى انا هتحرك على مين؟ على الترم الاولاني ولا التاني؟ التاني. هطلع فوق 2 فهيبقى ايه؟ هيبقى 1 و1. اعتبر هنا عشان اخلي بس في مساحة للفوكس، هي 1 1. وهنزل ايه؟ اعتبر اللي هي هنا وهبقى 1 وسالب 3. طيب همشي يمين B وامشي شمال B. همشي يمين B على السنتر بتاعي كده، هجمع على مين؟ على الواحد. -1 مش زي ما هو هنا، هبقى مشيت كده 1 وارجع. بص لما ارجع بقى هبقى فين؟ هبقى 0 -1 لان انا برجع 1. 3 تبقى هنا. فما تنساش ان انت ايه؟ تكون النقطة 0 -1 هعملها ايه؟ تعالوا نقرب دي عشان يبقى شكلها حلو. تعالى بقى على دي دي كده النقطة دي طبعا كان ب0 -1. طبعا ما تطلعلكش ب0 وسالب 1 وتلاقيك حاططها هنا. طب يا راجل، طب ما هي كده المفروض ان هي على المحور، فانت ازاي مطلعها هنا؟ عشان بس رسمتك تكون صح. ماشي. حطيت ال4 نقط بتوعي. اقدر دلوقتي اوصل. حاول ما تخليهمش قريبين من بعض عشان ما تبانش ان هي دايره. ماشي. فاضل لي الفوكس بطلع سي وبنزل سي. فين؟ هطلع وهنزل، يبقى هعمل على انهي واحد؟ على تاني عنصر اللي هو -1. يبقى انا يبقى عندي هنا سي وهنا سي اللي هما الاتنين فوكس. دي تبقى 1 كوما ودي 1 وكوما. ماشي. هنا هقولك -1 اللي هو السنتر زائد √3 اللي هو هطلع √3 هيطلع لي رقم موجب. ماشي، مادام رقم موجب يبقى هكتبها فوق الاكس. طيب وتحت هطلع هكتبها زي ما هي -1 ناقص √3. ماشي. دي كده ايه الفوكس بتاعي. كده انا جبت 7 حاجات، فاضل لي الدايركتريكس. ماشي. احنا قلنا الدايركتريكس بيتحرك ازاي على السنتر؟ طبعا ده هيكون واي بيساوي وواي بيساوي، وقلنا بيتحرك حاجة اسمها ايه على ايه. طب ايه اتفقنا ان هي في الصورة التانية ب2. طب ايه بكام؟ هتقول لي ايه لسه مطلعينها √3 على 2 اللي هي بتساوي 4 على √3. يبقى انا هطلع فوق 4 على √3. السنتر بتاعي كام؟ 1 وسالب 1. بطلع يعني بتحرك على اني؟ على الواي، فهجمع على -1 مش على 1. فهنا يبقى 1 زائد 4 على √3. هنا يبقى 1 ناقص 4 على √3. طلعت المسافة دي ونزلت المسافة دي. كده طلعت الحاجات بتوعي. ممكن تزود تقول ان major axis ب2 a اللي هو بيساوي، احنا قلنا ال a ب2 فبالتالي هو ب4، والمينور axis يساوي 2b وقلنا الb ب1 فبالتالي المينور ب2. طبعا مش موجب وسالب، ده طول. ها، وممكن تزود طول اللوتس بيساوي 2b سكوير على a اللي هو بيساوي 2 في 1 على 2 اللي هو ب1. ماشي. كده انت يعتبر جبت كل حاجة ممكن تجيبها في الرسم. طبعا ما تنساش تقول لها ان انت ايه، ان انت تجيب الاي وتطلع الاي اصغر من الواحد، فتقول لها ان دي ماشي. دي كده اللي هي الاسئله العاديه الديسكرايب العاديه خالص. تعال نخش بقى في اسئله افكار. جينا على ودي اول فكره. انا بس دي اول فكره. بيقول لك find the equation of the ellipse. هو عاوز ايه؟ معادله الاليبس. هو عاوز معادله الاليبس اللي الفوكس بتاعها -3 و4 والاي بتاعتها الاكسنتريسيتي ب5. ماشي.
والدايركتريكس بتاعها بقى حلو. هو مديني كام معلومة استخدمهم تكتبهم. اول حاجة مديني واحدة من الفوكس بيقول ان هي بسالب 3 و4، ومديني الاي اللي ان هي ب5، ومديني دايركتريكس اكس زائد واي ناقص 4 بيساوي 6. حلو. انا اقدر اعمل ايه من كل دول؟ اول حاجة تعالى كده ايه، طبعا الدايركتريكس واضح ان هو مش خط مستقيم، ماشي، فبالتالي استخدم اسم الدايركتريكس. هنا محتاج اجيب نقطتين لان هو خط، لو الاكس ب0 يبقى الواي ب4، ولو الواي ب0 يبقى الاكس بكام؟ لو الواي ب0 يبقى الاكس ب4. يبقى انا عندي كده اهو 0 و4 اللي هي هنا وهنا. ماشي. والفوكس بتاعك بيقولك ان هو سالب 3 و4، سالب 3 و4 يعني المفروض ان هو هنا كده مثلا. ماشي. فبالتالي الاليبس بتاعتي هتكون شكلها عامل كده مثلا. ماشي. ومديني الاي. هتقولي طب انا اعمل ايه؟ هتلاقي ان انت معكش اي حاجه حرفيا، فتبدا تفكر في السم اوف ذا فوكال رادياي وفي اللوتس ريكتم وفي البي اف على البي. سم اوف ذا فوكال رادياي مش معايا ومش جابلي السيرش، واللوتس ريكتم مش مديهوني. بس انا ممكن افكر في البي اف على البي ام. انا محتاج بي اف على بي ام، محتاج ايه؟ طبعا بيساوي الاي، محتاج الاي وموجودة، ومحتاج الدايركتريكس موجود، ومحتاج الفوكس موجودة، والنقطة دي كده بفرضها. هتقولي بس خلص، افرض اي نقطة x1 y1 يبقى المسافة دي، وعلى المسافة دي بيطلع لي ايه اللي هي الخمس. فتعالى نجيب المسافة. انا عندي الفوكس بتاعي قلنا بكام؟ سالب 3 و4، والنقطة بتاعتي x1 y1. ماشي، تعالى نجيب المسافة دي. هتكون لك كام؟ x1 زائد 3 سكوير زائد y1 زائد ناقص 4 سكوير. دي المسافة بين النقطة وبين مين؟ الفوكس. طيب عاوز اجيب المسافة بين النقطة وبين الدايركتريكس اللي هو x زائد y ناقص 4 بيساوي 0. طبعا ده المفروض مقسوم، ده البي اف على البي ام. المسافة بين الخط وبين ده، الخط معدول مظبوط بشكل معدول. تعال نكتبه. عندي ابسوليوت معامل النقطة اللي هو x1 مضروب في معامل الخط اللي هو 1 زائد معامل النقطة y1 مضروب في معامل الخط اللي هو 1 زائد السي اللي هي سالب 4 على معاملات الخط اللي هما 1 و1. 1 سكوير زائد 1 سكوير فيها الاتنين تحت الروت اللي هي روت الاتنين. طبعا كل ده بيساوي مين؟ الاي اللي هي كام؟ اللي هي 1/5. بس انت يعتبر هنا خلصت، بس استاذنك تجيب ده زي ما هو ترفعه هنا على السطر. يبقى عندك روت x1 زائد 3 سكوير زائد y1 ناقص 4 سكوير بيساوي الخمس زي ما هي، وهضرب فيها ده زي ما هو من غير ما اشقلبه ولا اي حاجة، يطلع زي ما هو x1 زائد y1 ناقص 4 الابسوليوت زي ما هو على روت دي كان المعادلة بتاعتك. محتاج ابسطها؟ لا، سيبها كده. ماشي. ده كده سؤال. اظن انا هنا 3 صفحات كده خلصنا. نيجي للسؤال ده. هنا هو قايل لك ان دي اصغر من الواحد، بس مش قايل لك هي بكام للاسف. مديني 2 فيرتكس ومديني اللوتس. حلو. ماشي. اول حاجه استاذنك تحط ال2 فيرتكس بتوعك على الرسم. اول واحد اللي هو 3 وسالب 10، 3 وسالب 10 يعني ده ضغط خالص هنا مثلا. والتاني 3 و2 اللي هو هنا. هتقولي حلو، دول الفيرتكس بتوعي، فبالتالي انا اكيد كده اهو دول الفيرتكس مش الكوفيرتكس. ماشي. طبعا عندي هنا المسافة اللي بينهم اللي هي الميجور اكسس اللي هو ب2 اي. ماشي. طب انا الميد بوينت بقى اللي هو النقطة اللي في النص هتكون اني؟ هتكون السنتر بتاعي.
ميد بوينت 2 فوكس سنتر يديني سنتر، ميد بوينت 2 فيرتكس يديني السنتر، ميد بوينت 2 دايركتريكس يديني السنتر برضه، ان دايما السنتر في النص. ميد بوينت كو فيرتكس يديني سنتر برضه. الميد بوينت هو ايه؟ السنتر. لما تيجي نجيب الميد بوينت بتاع دي هيقول لك 3 زائد 3 على 2، وهنا هتبقى -10 زائد 2 على 2، هيطلع لك 3، وهنا -8 على 2 فيبقى 3 على 3 و4. يبقى السنتر بتاعي 3 -4. يبقى انا مبدئيا في شكل المعادلة بتاعي عرفت ان هي x ناقص 3 سكوير زائد، ماشي، عرفت ان شكل المعادلة بتاعي اللي هو x ناقص 3 سكوير زائد y زائد 4 سكوير بيساوي 1. معادلة الإليبس عادية. ماشي. انا هنا طبعا عندي ال A وهنا عندي ال B. ال A محتاج اجيبها. ماشي. ال A احنا قلنا ان المسافة بين اتنين فيرتكس مالهم 2A لان هو ميجر اكسس، فالمسافة بين النقطتين تعالى نجيبها. هنا لك روت 3 زائد 3 سوري 3 ناقص 3 سكوير زائد -10 ناقص 2 سكوير. ده هيطير هيتبقى لي، والروت هيطير مع السكوير، هيتبقى لي كام؟ -10 و-12. طبعا هيطير فهيكون كأنها ابسوليوت. طبعا مينفعش تقول المسافة -12 هتبقى ب12. ليه؟ لان انا قلت لك -10 كده باور 2 روت، فالباور 2 هيشيل لي السالب، بعد كده الروت هيرجعها تاني، هربعها هشيل السالب وهحط الروت فهرجعها لي موجب، هتبقى من الاخر ب12. ده مين؟ المسافة بينهم اللي هي بكام؟ 2A. يبقى ليه بكام؟ ليه ب6. اقول لك حلو، انت جبت الايه فانت عرفت ازاي ان المقسوم على الواي هو مين؟ 36 عشان ايه سكوير. عرفت منين ان هو على الواي؟ عشان انا سيمتريك على الواي. ماشي. تعالى نكمل باقي المعطيات. انا هنا عاوز اجيب يا اما البي يا اما السي. تقول لي مفيش حاجه على الرسمه، بس معايا لوتس ريكتم، وانا عارف ان اللوتس ريكتم بيساوي كام؟ 2 بي سكوير على ايه، وانا عارف الايه ب6. ماشي. ف6 على 2 هقولك ترجع تلت، فتضرب الناحية التانية بتبقى 12، يبقى بي سكوير بيساوي 12. يبقى بي بيساوي موجب او سالب روت 12. ماشي. معايا البي ومعايا الاي، اقدر اجيب السي. ايوه السي بتساوي موجب او سالب روت اي سكوير اللي هو قلنا عليه ب36 ناقص روت 12 سكوير اللي هي ب12. السي هتبقى ب2 روت 6. السي هتبقى ب2 روت 6. ماشي كده السي ب2 روت 6. عموما انا مادام انا جبت البي فاللي مقسوم تحت الاكس هو التربيع البي، والبي قلنا موجب او سالب روت 12 يبقى هي ايه؟ 12. كده انت جبت المعادلة. لو على المعادلة فانا جبتها لك. طب على الايكويشن نفسها انا جبت السي، فهطلع فوق مقدار السي وهنزل تحت مقدار السي، وعندي دايركتريكس واي بيساوي دايركتريكس واي بيساوي. طبعا الاي لو عاوز اجيبها فالاي بتساوي سي على ايه، وانا جبت السي خلاص ب2 روت 6 على 6. واروح اجيب الاي. جبت الاي الدايركتريكس بيساوي واي بيساوي كام؟ السنتر بتاعي -4 زائد ايه على ايه. جبت الاي ومعايا الاي اقدر اجيبها، واللي تحت هيبقى واي بيساوي -4 ناقص ايه على ايه. تقدر تكمل انت بقى المعطيات طبعا، والميجور اكسس 2 روت 12 وهكذا. ماشي. السؤال اللي بعديه مديك 2 دايركتريكس ومديك الميجور اكسس، بيقولك انه مديك معادلته ان هو اكس بيساوي -1، ومديك الاي والاي اصغر من الواحد، فبالتالي هي اليبس. لازم تقول المعلومة دي. طيب استأذنك نرسم. انا هنا مبدئيا عندي اول دي بيقولك 4 واي بيساوي 33 اللي هو الواي بيساوي 33 على 4. طيب تاني واحد بيساوي واي بيساوي -17 على 4. ماشي. استأذنك نرسم. 33 على 4 دي حوالي كام؟
8 و25، فنقول ان هي هنا مثلا. دي اللي هو لا، دي مش نقطة، ده خط ده دايركتريكس نقطة ده. طيب اللي هو مين؟ هو y بيساوي 33/4. طيب واكيد عندي واحد تحت بيساوي، اقول لك y بيساوي -17/4. ماشي. طيب ماشي، انا كده ايه رسمته، ومديني الميجور اكسس بيقول لي باكس بيساوي -1. اكس بيساوي 1 يعني انا هنا ده الميجور اكسس، دي معادلة الميجور اكسس بتاعي. طيب يبقى انا الاليبس بتاعتي كلها كده اهو بالمنطق، خلاص شكلها هيبقى كده. طبعا هي مش مظبوطة اوي، بس هو المفروض يبقى شكلها كده. طيب هيبقى شكلها كده اهو. ماشي. انا عاوز اجيب السنتر بتاعي. السنتر بتاعي اجيبه ازاي؟ زي ما قلت لك فوق، سنتر 2 فوكس، يعني الميد بوينت بتاع 2 فوكس هو سنتر، ميد بوينت بتاع 2 فيرتكس هي سنتر، ميد بوينت بتاع 2 دايركتريكس هي برضه سنتر. فانا هنا معايا 2 دايركتريكس، اجيب السنتر بتاعته. مبدئيا انا عارف ان كل النقط مشتركين ان عنصر الاكس فيهم -1، يعني السنتر بتاعي -1، والفوكس -1 ورقم تاني، والفيرتكس -1 ورقم تاني، لان هما كلهم على نفس الخط. وهنا فوكس -1 ورقم تاني، وهنا نفس الكلام -1 ورقم تاني. ماشي. طيب انا عاوز اجيب الميد بوينت، بتاعت النقطتين دول، يبقى 33/4 تبقى زائد 17/4 على الاتنين، هتبقى 33/4 ناقص 17/4 تقسم على 2 تطلع لك 2. ماشي. يبقى انا السنتر بتاعي في الواي ب2، وهو هنا كمل النقطة كده مثلا موجود فوق شوية، ده السنتر بتاعي. طيب انا كده جبت السنتر. ماشي. نكمل ازاي؟ معايا الاي، طبعا لازم استغلها. الاي بتساوي ايه؟ الاي قلنا بتساوي سي على ايه؟ في هنا غلطة، الاي بتساوي سي على ايه؟ بتساوي 4/5. هل ده معناه ان سي ب4 و5؟ لا غلط. ليه؟ لان ممكن سي تكون ب16 مثلا والاي ب20، بس عشان هما مقسومين على بعض فبتكون كأنها ايه، شبه الريش، فما ينفعش تاخدهم كده على طول تقول لي السي ب4 والاي ب5، ده غلط خالص. ماشي. انا هنا ايه عاوز اجيب السي او الاي علشان اقدر اعوض واجيب المعادله. طبعا انا حاليا هضطر اروح اجيب ايه واحده فيهم، وانا معنديش برضو معطيات، فهعمل ايه؟ هستغل ان انا معايا دايركتريكس. احنا دايركتريكس ده برضه قد ايه عن السنتر؟ قلنا هيبقى ايه على ايه، هي على ايه. طيب دايركتريكس اللي هو مثلا نقول اللي هو بكام؟ 33/4. هل هو يبعد ايه على ايه منين؟ من السنتر، والسنتر كام؟ -1 و2، يبقى المفروض ايه على ايه زائد الاتنين، يبقى كده اهو مظبوط. عشان ابقى انا طلعت فوق السنتر، لان ده الموجود فوق فمش هطلع. ماشي. إيه، وانا طبعا معايا الاي هو مديهاني ب4/5 اهي، بقول لك بيساوي ايه 4/5 زائد الاتنين، 5 تحت لتحت تطلع فوق هنا. تعالى نحلها، تبقى 33/4 ناقص الاتنين بيساوي 5 ايه على 4. 33/4 ناقص الاتنين يطلع لك 25/4 بيساوي 5 ايه على 4. على 4 كتير مع بعض يبقى لي ايه، اقسم على 5 يطلع لي 5. ليه ب5؟ ساعتها هقدر اجي هنا واقول لك ان الايه ب5، ساعتها السي لازم تبقى بكام؟ تعملها يطلع لك السي ب3/4. دي بالصدفة ان هما فعلا طلع اللي فوق قد اللي فوق، اللي تحت قد اللي تحت، دي بالصدفة. ماشي. اما في الطبيعي المفروض انهم مش قد بعض، لو كتبت لها كده بتبقى غلط طبعا. فانا هنا جبت السي ب4، فالبي هتكون ازاي؟ إيه، احنا قلنا سي سكوير اللي هي 4 سكوير بيساوي سكوير اللي هي 25 ناقص بي سكوير اللي هي 16، فهتبقى غالبا
البي اللي هي موجب أو سالب 3، البي هتبقى موجب أو سالب 3، حسبتها تطلع لك البي موجب أو سالب 3. ماشي يبقى أنا هنا همشي 3 على الإكس. طبعا أنا بمشي من عند الفيرتكس، فبقى هنا كده هبقى كام؟ امشي على السالب 1 مش 3، فهبقى 2 و2، وهنا ارجع فهتبقى -4. ماشي ناقصني الفوكس، انا المفروض انزل سي واطلع سي. ماشي انا هنا احنا قلنا السي بتاعتي ب4، فهطلع سي هبقى 6 وانزل سي يبقى -2. المفروض اطلع ايه عشان اجيب الفيرتكس، والايه بتاعتي ب5، فبقى هنا 7 وهنزل ايه اللي هي قلنا ب5، فبقى هنا -3. تمام كده انا جبت ال9 حاجات بتوعي، وكده المسألة اتحلت. عاوز تقول لها الميجور اكسس ب2 ايه والايه ب5، فالميجور كده ب10، والميجور ب2 بي اللي هو ب6. طيب واللوتس ريكتنس هو 2 بي سكوير على ايه اللي هو 2 في 9 على 5 اللي هو 18 على 5. وكده انت حرفيا جبت كل حاجة. ماشي السؤال اللي بعده مديك 2 فيرتكس، واحدة موجب وسالب 8 و0. ماشي هما دول 2، ومديني لينس اوف مينور اكسس، مش الميجور، مينور اكسس 6. معناه ان طبعا ان 2 بي بيساوي 6، طبعا دي بي، فبالتالي البي تساوي 3. طبعا موجب او سالب عشان انا اروح يمين واروح شمال. ماشي بيقول لك الاليبس اصغر من الواحد، فانا عرفت ان دي ايه اليبس، قصدي قال لك الاي اصغر من الواحد لازم احط الاتنين فيرتكس بتوعي. قال لك موجب هنا 8 و0، هنا -8 و0. زي ما احنا عارفين ان السنتر بتاعهم هيكون هي قصدي الميد بوينت بتاعتهم هي السنتر اللي هي 0 0 بالنظر. يعني لو واحد حط انت بقولها بالنظر عشان بس وقت الفيديو، بس انت لو حسيتها تطلع لك -8 زائد 8 على 2 ب0، وهنا 0 زائد 0 على 2 ب0، وهطلع دي من السنتر بتاعي، فيبقى هنا كام 0 و3 عشان بطلع الواي، وهنزل 0 -3 عشان بنزل ثانية، وابدأ اوصل كده. ماشي طيب انا طبعا عارف ان المسافة بين 2 فيرتكس بكام؟ ب2 ايه اللي هو الميجور اكس. طب المسافة بين الفيرتكسين دول بكام؟ 16. معقولة برضو اللي هي 8 و8 هتبقى 16 تساوي 16. يبقى الايه بكام؟ الايه ب8. طب معايا الايه ب8 والبي 3، طبعا موجب او سالب اقدر اجيب السي. تقول لي السي بتساوي ايه؟ موجب او سالب جذر 8 سكوير 64 ناقص 9، تبقى جذر 64 ناقص 9 روت 55 موجب او سالب. انت يبقى لك رقم 55 كبير وبتاع، بس تحت الروت بيطلع لك 7.4، فقشطة يعني. ماشي دي السي، فانا هاجي هنا هبقى كام؟ روت 55 بالزيرو، وهنا روت 55 بالزيرو. ماشي تمام. طبعا اكتب المعادلة بتاعتك برضو بالمرة عشان تكون متابع انت وصلت لحد فين. اكس زائد واي عشان السنتر كده بزيرو بيساوي 1. طبعا انا هنا سيمتريك اباوت مين؟ هنا سيمتريك اباوت الواي، وانا كنت بجيب المعادلات فوق. انا هنا اصلا كنتش جايب المعادلة نفسها. تعال نجيب. احنا قلنا السنتر بتاعي ولا من اللي هو اصل طيب المعادلة يبقى اكس زائد 1 سكوير زائد واي ناقص 2 سكوير طبعا بيساوي 1. هنا سيمتريك اباوت مين؟ اباوت الواي، يبقى اللي تحت الواي هو الايه. الايه قلنا بكام؟ قلنا الايه ب25 اللي هو الايه سكوير، وهنا اللي تحت الاكس اللي هو البي، قلنا البي بكام؟ موجب 3 اللي هي تبقى 9. جينا المعادلة فوق جبناها فوق جايبين. نيجي هنا
عندي طبعا السنتر بزيرو وزيرو، فهتبقى كده. هنا سيمتريك اباوت مين؟ اباوت الاكس، يبقى تحت الاكس مين؟ هو الايه اللي هو كام؟ 64. طيب واللي تحت الواي؟ اللي تحت الواي المفروض اللي هو البي اللي هو 9. ماشي كده فاضل لي بس حاجتين اللي هما الدايركتريكس والدايركتريكس بمشي ايه على ايه من السنتر، واصل السنتر بزيرو فهمشي ايه على ايه بس. وقلنا الايه اللي هي ب8 واي اللي هي مش معاك، فتروح تجيبها تقول له ان الاي بتساوي سي على ايه، بس روت 55 والاي ب8، وتروح تجيب الاي وتعوض بيها هنا على روت 55 تطلع في الاخر 64 على روت 55. ده اول دايركتريكس، التاني بسالب، واحد موجب والتاني سالب، ده اللي بسالب. ماشي ايه السؤال اللي بعديه؟ عارفين لي كل شويه الشاشه بتفصل فالتسجيل يقف، فهقعد الزق الفيديوهات بقى وبتاع بعضها. طيب السؤال ده مديك اتنين نهايتين المينور اكسس، المينور ركز المينور مديك الدايركتريكس اكس بتساوي زيرو. لو جينا نرسم الرسمه تمام، طبعا فالمينور اكسس بيساوي اكس بيساوي زيرو اللي هو هنا. يبقى طبيعي ان الرسمه بتاعتي هتكون في الحدود دي، ان انا عندي هنا ده واحد والنقط بتاعتي هنا، فبالتالي التاني لازم يبقى هنا. ماشي النقط بتاعتي سالب اتنين واتنين هنا، سالب اتنين واربعة هنا، دول المينور خد بالك. ماشي طبعا السنتر اللي بينهم طبعا مادام دي سالب اتنين واربعة، دي سالب اتنين واتنين، فأكيد السنتر اللي بينهم لو جبت اللي هي الميد بوينت هيطلع لك سالب اتنين واتنين، هي سالب اتنين وكام؟ 3 قصدي. ده هي سنتر البرابولا بتاعي. ماشي وانا اصلا البرابولا بتاعتي عامله كده اهو، قصدي البرابولا الاليبس عامله كده. ماشي طيب انا بقى طبعا البي اللي هي الميجر اكسس، فالمينور اكسس قصدي، فلو جبت المسافه بينهم هتطلع لك 4، قانون المسافات عادي 4، والمينور اكسس بيساوي 2 بي، يبقى البي بكام؟ المسافه بينهم 2 مش 4 ده مرة، عشان من 2 ل4 مشيت 2 بس، فالبي هنا موجب او سالب 1. انا محتاج الاي او السي او الاي، اعمل ايه؟ انا دي دايركتريكس، وانا عارف ان الدايركتريكس معناه ان انا مشيت مشيت ايه على ايه من الاوريجن، وانا هنا من السنتر بتاعي، والسنتر بتاعي كام؟ سالب 2 و3. يبقى انا كده مشيت قد ايه؟ هل هجمع اللي هو سالب 2 ولا هطرح، قصدي انا اصلا همشي على الاكس ولا على الواي؟ همشي على الاكس ولا على الواي؟ همشي على الاكس. ماشي فانا من اكس سالب 2، يبقى انا هعمل ايه؟ همشي يمين هجمع سالب 2، وقصدي هجمع ايه على ايه، وارجع شمال ايه اطرح ايه على ايه. ماشي السنتر كده ثابت، اللي بيتغير اشارة الايه على ايه نفسه، فهنا كده السنتر سالب 2 زائد ايه على ايه، وهرجع ايه على ايه، لو ده عبارة عن اكس بيساوي سالب 2 ناقص ايه على ايه. طب وده اكس بيساوي سالب 2 برضو بس زائد ايه على ايه، يعني مرة هطرح ايه على ايه، مرة هجمع ايه على ايه. طبعا ده اللي هو بيساوي 0 اللي هو جدا، فايه على ايه بيساوي 2. ماشي ايه على ايه بيساوي 2. هل انا معايا الايه؟ لا. هل انا معايا الايه؟ لا. يبقى انا محتاج اعوض تاني الايه. ماشي تعالى نكمل. هل انا معايا الايه؟ لا برضه. طب ايه رايك طب نحل معادلة الايه؟ اقول لك ان الايه بتساوي من هنا ايه على 2. ماشي وانا عارف ان الايه بتساوي سي على ايه، صح ولا لا؟ الايه بتساوي سي على ايه. ماشي ايه رأيك لو انا شلت السي وحطيت اللي هو الجذر، يبقى جذر مين؟ ايه سكوير ناقص ايه سكوير على ايه. ايه رأيك اربع الطرفين، يبقى لي ايه سكوير بيساوي ايه سكوير ناقص بي سكوير على ايه سكوير. حلو بسطها تبقى ايه سكوير بتساوي هنا تبقى كام؟ ايه سكوير على ايه سكوير على ايه سكوير بواحد ناقص بي سكوير بواحد على كام؟ على ايه سكوير. حلو هل انا معايا الايه؟ لا، بس انا اقدر اجيبها بدلالة الايه اللي هي فوق اهي، هتبقى ايه على سي سكوير
بيساوي 1 - 1 على سكوير. هنا مش على سوري، هنا على 2 سكوير. ماشي، هنا لك ممكن تعملها شيفت سولف وممكن تكمل تحلها بايدك، بس انا هجرب اعملها شيفت سولف. لو ما نفعتش اعملها بايدي، بس تعالى نعملها بايدنا. هنا تبقى سكوير على 4 يساوي 1 - 1 على ماشي اللي هي سكوير بتساوي 4 - 4 على ماشي. تعالى ناخد مقامات الناحية دي، تبقى 4 سكوير -4 على سكوير. فنودي سكوير الناحية التانية تبقى 4 سكوير يساوي 4 سكوير -4، اللي هي سكوير -4، قصدي باور 4 -4 سكوير زائد 4 يساوي 0. طبعا نحلل دي على الآلة، المفروض انها تطلع بقى مود ايكويشن 3 1 وسالب 4 و4 تطلع لي ب2، يبقى ناقص ال2 سكوير يساوي 0، اللي هي معناها ان بيساوي ال2 او بيساوي. ماشي يبقى احنا كده جبنا قيمة بتساوي ال2. اخيرا جبنا قيمة طيب قيمة معناها ان انا همشي هنا مسافة اللي هي 2، طبعا بتحرك على اكس اكسس، فبالتالي بس هنا في كده مشكلة. ايوه الدنيا باظت مني هنا. انا هنا مش تبقى كده، هتبقى سكوير لان دي باور 4، فدي سكوير، فبالتالي دي سكوير، فبالتالي سكوير هي اللي بتساوي ال2، نفسها بتساوي موجب او سالب روت ال2. ماشي دي غلطة بسيطة عشان دي باور 4، فالتحليل هيكون فيه سكوير. طيب يبقى انا هنا هرجع روت، فتبقى -2 زائد روت ال2 اللي هي والتلاتة زي ما هي، وهنا تبقى -2 ناقص الروت التلاتة هي. ماشي طبعا انا عاوز اجيب بقى الدايركتريكس التاني، هو عبارة عن -2 ناقص على 2، -2 ناقص روت ال2 على هتبقى بكام؟ لو قلنا ان قلنا ان هي على 2 اللي هي روت ال2 على 2 اللي هي 1 على تقريبا ال2، بتأكد روت ال2 على 2، لا روت ال2 على 2 روت ال2 على 2 مخش منكش، لا ثانية، المفروض ان هي 1 على روت ال2، يب هي 1 على روت. فانا هنا تعتبر 1 على روت ال2، فلما نعملها سمبليفاي هتبقى -2 ناقص الروت في الروت اللي تحت الروت على 1، اللي هي من الاخر بتساوي -4. الدايركتريكس ده بيساوي -4، اللي اكس بتساوي -4 يعني. ماشي كان ناقصني المعادلة اكس سكوير، طبعا السنتر بتاعي كام -2، فتبقى اكس زائد 2 سكوير زائد واي ناقص 3 سكوير يساوي 1. سيمتريك اباوت مين؟ اباوت الاكس، يبقى اللي تحت الاكس هي بروت ال2، روت ال2 سكوير بقت 2. طيب والبي احنا عارفين ان هي ب1. ماشي كده احنا جبنا المعادلة، يعتبر جبنا كل حاجة. عاوز تجيب الميجر واللوتس ريكتم والحاجات دي تمام. هو الفكرة كلها في الخطوات دي اللي احنا بس هنحل بيها المعادلة. السؤال ده تقيل عموما، تقيل اوي. السؤال ده واللي هو تعويض الاف، بيقولك find the equation of the parabola with end of lotus rectum كذا وكذا، وبعدها هاتلي equation الاليبس اللي طالعة من الشكل ده. تعالى اول حاجة نرسم المحاور بتاعتي. ماشي انا هنا عندي -2 و10، معناها -2 كده، قصدي -2 و2 اللي هي هنا، و10 و2 اللي هي هنا. ماشي فده مين؟ ده اللوتس ريكتم بتاعي، فبالتالي انا عندي بارابولا عاملة كده اهو، وعندي بارابولا عاملة كده اهو. ماشي طيب المسافة بين الاتنين دول او الميد بوينت بتاعها هي الفوكس، ميد بوينت اللوتس ريكتم هو الفوكس بتاع الاتنين عموما. فميد بوينت المسافة دي لو جبته هيطلع لك 2 في الواي وكم في الاكس؟ -6. سوري، تعالي كام في الاكس؟
تعالي 6 لا ثانية، لا 4، اللي هو 10 ناقص 2 8، 8 على 2 ب4. ده الفوكس بتاعي. ماشي ماشي. وطبعا المسافة اللي بمشيها هنا او اللوتس ريكتم كله ب4 ايه، وهو هنا اللوتس ريكتم لو جيت اجيب الطول بتاعه هيطلع لي 8، ف8 بيساوي 4 ايه، فالايه بتساوي 2. ماشي ماشي. طيب لو انا عاوز اجيب معادلة البرابر بالبنفسجي، فانا هضطر ارجع ايه او اطلع فوق ايه اللي هي تبقى كام. طبعا انا دلوقتي بتحرك على الواي، فالاربعة هي هتحرك هنا هتبقى كام. انا الايه بتاعتي ب2، فهبقى ب4 و4. وده الالكتريكس بتاعي ارجع كمان ايه، وهو عبارة عن واي بيساوي مين، ارجع كمان ايه 6. ماشي ماشي. يبقى دي كده اللي بالبنفسجي، واللي هي ممكن اقول ان الفيرتكس بتاعها 4 فهي عبارة عن، طبعا مين هي متمثلة هنا حوالين مين، حوالين واي، فالاكس هي السكوير ناقص 4 سكوير كل واحدة في طرف بيساوي 4 ايه اللي هي 8 مضروبة في الواي ناقص السنتر اللي هي واي ناقص 4. ماشي ماشي. دي كده اول واحدة واللي هي البنفسجية. تاني واحدة اللي هي الخضرا نفس الكلام، الفيرتكس بتاعتها هتبقى 4 وانزل ايه، قلنا الايه بكام، قلنا الايه ب2 هبقى وزيرو كده، المفروض ابقى هنا يعني كده دي المفروض تتظبط تبقى هنا. بس انا لو ماشي، تعالى بلاش نعمل كده، ننزل المحور نفسه كده. مش عاوز تظبط ليه اهي كده. ماشي كده كده بقى كام 4 و0 كده بقت مظبوط. ماشي ماشي، عشان يكون هو 4 و0 اللي هو على المحور. طيب الدايركتريكس بتاعها واي بيساوي -2 اللي هو رجعت كمان 2. المعادلة بتاعتها هنا السنتر بتاعها قلنا برضو بس ثانية، البنفسجي بصل تحت فتبقى سالب، الخضرا بصل فوق فتبقى موجب. هنا نفس الكلام ناقص 4 سكوير تبقى موجب 8 واي ناقص كام بقى، واي ناقص 0 هي واي 8 واي. ماشي ماشي. دول معادلتين البرابولا. هو عاوز مين بقى، هو عاوز الاليبس اللي اتكونت منهم، هو عاوز معادلة الاليبس اللي اتكونت منهم. طب انا بقى الاليبس بتاعتي شكلها كده ولا كده، هتقول لي اعرفها من الرسمه، هقول لك التراسم غلط كده كده. اعرفها منين، اعرف اني طول، هل ده الطويل ولا ده الطويل. المسافه من هنا لهنا واضح ان هي ايه ب4، ليه لان من 0 ل4 4. طبعا الكلام ده لازم تعمله يعني على الورق، تقول لها ان المسافه دي تكتب الدي ومش عارف ايه النقطه الاولى زائد النقطه الثانيه والشغل ده، بس انا بقول لك عشان تفهم. بس المسافه من هنا لهنا 4. طب المسافه من هنا لهنا كانت 8، فبالتالي الإليبس شكلها عامل كده اهو، يبقى هي سيمتريك اباوت مين، اباوت الاكس. والسنتر بتاعها مين، هي دلوقتي الإليبس شكلها عامل كده. لو جبنا لون تاني، جبنا اصفر مثلا، الإليبس عامله كده كده سيمتريك. يعني هي المفروض ان هم اصلا الجسم الاتنين بارابولا هما الجسم بتاعها. تمام تمام. فطبعا النقطة دي هتفضل السنتر بتاع الإليبس بتاعتي برضو كده كده في كل الأحوال. فمبدئيا عندي اكس ناقص 4 سكوير زائد واي ناقص 2 سكوير بيساوي 1. مين هنا اللي تحتيه ايه، انا هنا سيمتريك قلنا كده، يبقى انا سيمتريك اباوت الاكس، يبقى الاكس هو اللي تحتيه ايه، تحتيه سكوير، والبي هو اللي تحتها بي سكوير. طيب الاي اجيبها منين، الاي ممكن اجيب الميجور اكسس اللي انا عارف طوله اصلا اللي هو ب8، يبقى الميجور اكسس بكام، ب2 اي، يبقى 8 بيساوي 2 اي، يبقى الايه بكام، ب4. يبقى انا هنا هقسم على كام، على 16، على 16. طب وهنا عاوز اجيب البي ده بقى ايه، المينور اكسس اللي هو ده، المسافة بين النقطتين قلنا كام، 4، يبقى 4 بيساوي 2 بي، يبقى البي ب2، يبقى اكتب هنا 4. طيب عاوز تجيب السي، خلاص تقدر تجيبها عن طريق ان السي موجب او سالب a سكوير ناقص b سكوير. تقدر تجيب الاي والدايركتريكس بتوع الاليبس دي وتحطهم على رسمة ودنيتك هتبقى تمام وزي الفل. تمام تمام. ده بالنسبة للسؤال اللي هو تعويض الاسم. اخر سؤال معانا النهاردة بيقولك find the equation of ellipse. ماشي،
اللي الفوكس بتاعها هو سنتر الدايرة دي. ماشي ماشي. تعالى بس واحدة واحدة، مش قال ان دي دايرة؟ تعالى نحللها. لما اجي احللها طبعا دي هتروح الناحية التانية بالناقص، فتبقى اكس ناقص 4 سكوير ناقص 16 زائد واي سكوير يساوي 0، اللي هي هتبقى اكس ناقص 4 سكوير زائد واي سكوير يساوي 16. هنا الار ب4 والسنتر بتاعي ب4 و0. يبقى انا لو حبيت ارسم الدايرة دي كده سريعا، فانا السنتر بتاعي 4 و0 اللي هو هنا. تعالى نعمل عليه دايرة، نعمل كده ايه، دايرة اللي عند السنتر بتاعي. ماشي ماشي. دي كده اول دايرة. بيقولك ان الفوكس بتاع الاليبس هو يعتبر سنتر الدايرة اللي هو 4 و0. ماشي، يبقى ده فوكس نفس الوقت سنتر دايرة. بعدين بيقولك الدايركتريكس بتاعها هو تانجنت للسيركل ات 8 و0. ماشي ماشي. وبعدين where the center of the ellipse is the origin. ماشي، يبقى انا الاليبس بتاعتي السنتر بتاعها هنا، الاليبس بتاعتي السنتر بتاعها شخصيا هنا. ماشي ماشي. then find the equation of the circle whose touch the previous circle at and basis. ماشي. السطر ده فين؟ السطر بتاع التانجنت بيقولك ان الدايركتريكس بيتانجنت السيركل عند 0 و8. عند 0 و8 اللي هو فين؟ اللي هو عند النقطة دي، عشان ده قطر الدايرة. ماشي، فيبقى 0 و8 اللي هو هنا. ممكن نرسم كده ايه دايركتريكس، او ثانية بلاش، هكتب خط كده كده. المفروض ان هو يعني مماس عند 0 و8. تمام تمام ماشي. وانا عارف ان المسافة من هنا من السنتر بتاعي لحد سنتر الدايرة ده ايه الفوكس بتاعي، فبالتالي المسافة دي سي، فمبدئيا السي ب4. ماشي ماشي. والدايركتريكس هنا بتاعت كام؟ اكس بيساوي 8. طيب طيب. يبقى انا هنا المسافة اللي مشيتها بتكون عبارة عن ايه؟ a على e زائد السنتر بتاعي اللي هو على الاكس اللي هو ب4 يساوي 8. يبقى a في زودت على 4، مع ان انا السنتر بتاعي اصلا 0 0، فما دام السنتر بتاعي 0 0 فبالتالي الدايركتريكس على طول بيساوي 8، ف a على e بيساوي 8. ماشي ماشي. لما اجي اعوض عليها تبقى a سكوير على c بيساوي 8، اللي هي a سكوير بتساوي 8 في 4 8 8 16 32. يبقى ال a يوصل 32. يبقى ال a يساوي 4 روت 2. مظبوط كده ولا ايه؟ ايوه 4 روت 2 موجب او سالب. طيب يبقى دي كده ال a بكام؟ ب4 روت 2. طيب طيب. لو انا عاوز اجيب البي، طبعا خلاص خلصت كل ده. لو انا عاوز اجيب البي سهلة. ماشي. لو انا حبيت اجيب البي، لو انا قلتلك ان سي سكوير بيساوي سكوير ناقص بي سكوير اللي هي عبارة عن 16 بيساوي 32 ناقص بي سكوير، فبالتالي البي سكوير بتساوي 16، يبقى البي بتساوي موجب او سالب 4 هي كمان. ماشي ماشي. ده كده بالنسبة للبي. طيب طيب. إيه، انا طبعا الفوكس بتاعي قلنا مشيت 4، هرجع هنا 4. ماشي. وهطلع هنا 4 طبعا عشان دي المينور، هنا 4 هبقى 0 و4، وهنزل تحت 4 اللي هي البي برضو 0 وسالب 4 وسالب 4. ماشي ماشي. الفيرتكس نفسها إيه ان انا امشي ايه 4 روت 2. 4 روت 2 دي فيها 5 وشوية، عشان يعني انا كده نقول ان انا كده 5 و6 دي الاليبس بتاعتي. وعندي هنا دايركتريكس تاني يبعد a على e اللي هو يبعد 8، فبالتالي هو كمان x بيساوي سالب 8. ماشي ماشي. انا مش عارف انا ليه الخط ده جايبه هنا، المفروض ان انا
دي الفوكس. عندي هنا بقى الفيرتكس، عندي هنا الفيرتكس. هنا الفيرتكس دي هتكون كام وكام؟ هتكون 4 روت الاتنين وزيرو، هنا هتبقى -4 روت الاتنين وزيرو. ماشي. المعادلة بتاعتي نفسها، عندي x سكوير زائد y سكوير بيساوي 1 عشان هي السنتر بتاعها الأوريجين. مين هنا سيمتريك اباوت مين؟ اباوت الاكس، يبقى تحت الاكس هو الاي، يبقى تحت الاكس 32، وتحت الواي هو البي اللي هو 16. دي كده معادلة الاليبس اللي هو عاوزها بالدايركتريكس بالفوكس بكل. نكمل. ماشي. خلصنا الحته دي. then find the equation of the circle. عاوز equation الدايرة اللي بتتاتش السيركل القديمة عند النقطة دي، اللي هي بتتاتشهم عند 0 و 8. ماشي ماشي. وبتباس through the other focus of the ellipse. other focus قصدي على الفوكس التاني. يبقى انا عندي دايرة كده كبيرة كده كده، الدايرة دي بتلمس من الفوكس ده لحد هنا. هي عشان دايرة فلازم ايه نكبرها، خلي لونها احمر مثلا. ايه دي كده الدايرة اللي بتلمس من هنا لهنا. طيب عاوز معادلتها. عشان اجيب معادلة الدايرة محتاج ايه؟ سنتر وريديوس. انا هنا عارف ان ده الفوكس وده الطرف التاني اللي هو كام؟ 8 و0. جيب المسافة اللي بينهم، هتطلع لك 12. ماشي. ده كده الدايمتر كله، ده كده الخط ده كله. ماشي ماشي. انا عاوز نصه بس، نصه هيطلع لك 6، يبقى الريديوس بتاعك ب6. طيب والسنتر؟ السنتر هو الميد بوينت اللي هيكون هنا في النص بينهم. اجمع الاتنين واطرح، هيطلع لك ايه؟ 8 ناقص 4 الاتنين هيطلع لك 2 و0. يبقى السنتر بتاعها كام وكام؟ 2 و0. طيب لو انا حبيت بقى اكتب المعادلة، x ناقص 2 سكوير زائد y سكوير بيساوي الريديوس سكوير اللي هو 6 تمام. ده كده السؤال ده هو كمان كده احنا خلصنا اسئلة. عارف ان انا لخبطت كتير، اتفصل كذا مرة، فهقعد ارزق الفيديوهات في كذا حتة اتلخبطت فيها، بس يعني ان شاء الله مفيش مشكلة ان انت تتعلم من غلطاتي ومتقعش فيها. تمام. وانت برضو عود نفسك وانت بتحل تكتشف ان انت بتغلط، توصل لمرحلة تحس ان انت بتعوق، فتعرف ازاي تصلح المشكلة. حاسس ان في افكار تانية مقلتهاش، فلو قابلتك فكرة انا مقلتهاش بخصوص الاليبس والبرابولا والحاجات دي ابعتها لي عشان اقولها. لو في غلطة في اي سؤال متنساش تقولي. انا كده كده اصلا همي اديك الفكرة بس، يعني حتى لو الارقام خربت عادي. ماشي ماشي. طبعا ما تنسوش تدعوا لكل الناس اللي ساعدونا في الاسئلة في كله. ماشي. في ناس كتير على كل شويه بجيب سيرتهم في الديسكريبشن، والديسكريبشن هيكون فيه ملخص. انت شفت الفيديو اصلا يهمك الديسكريبشن فين؟ انت خلاص شفت الفيديو.